حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. فيديو اليوم حيكون كتير مميز لانه اختي سدرة حيصير عمرها 16 سنة. هي اول مرة بحياتها بصير عمرها 16 سنة ويا بس حبايخة. حاولنا نعمل لها حفلة كتير صغيرة، so مشان هيك ححاول فرجيكم كل شيء عملناه لها بالحفلة. الحفلة حتكون صغيرة، عزمت عليها رفقاتها بس، وحنكون نحن عائلتها بس موجودين هون. حنرقص، ناكل، نغني، نحتفل فيها، لانه مثل ما بتعرفوا هي اول مرة بصير عمرها 16 سنة. yeah بدي اقول قبل ما نبلش الفيديو please حطوا like، روحوا كمان بالكومنتات قولوا لسيدرا كل عام وانتي بالف خير سيدرا، خلوا الكومنتات توصل للالاف. و yeah بدي اقول اذا حابين تشوفوا الحفلة كيف حتكون please كمل الفيديو لاخره. so مثل ما شايفين سيدرا حاولت تعمل ديكور، so حطيت بالونات على التريا فوق. هون هن الهدايا تبعون سيدرا، هي هي الهدية اللي انا جبت لها اياها. هون حاطه 16 سنة، وهون هن المشروب، بس هذا بلا كحول. guys هذا المشروب بدون كحول، so ما حدا يحكي بالكومنتات اي شيء. so حسيت انه لازم اعطي تفصيل للمشروب، لانه باخر حفلة عملتها الناس كلها عم تقول انت كيف بتشربي انت كذا. هذا ما انه مشروب، هذا بدون كحول، بس بيجي مثل شامبانيا بدون كحول. في كتير مشروبات هيك. Hey Shireen! Na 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 ah! Happy birthday to you! Na na na. Yo! Woo! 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 Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Woo! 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 Guys ليكوا الكيكه كيف مالت. الشارع وهو عم يجيبها قلبت معه، so صارت هيك. بس ليكوا هالورود شو حلوين. Okay? Go. Alcohol free. Okay. Alcohol free. So guys الحفلة مستمرة، سيدرا كانت عم تفتح علب المشروب اللي بدون كحول، و yeah حنرجع ندخل ونرقص، عم نلعب العاب بتجنن. Oh, whoa! Oh, what the hell? Yo. Woo! Oh! Oh! Ah! Guys, I can do what I want to, move I want to, skirt off in the noise, spend cash when I want to. I've been on my grind. Ah! Show you how.